ايوا اللي كيدوزو منها. قسما بالله ليش شي كي. صباح الخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم رافقنا بكري مع شي 5 تقريبا، ها هي دابا 5:44، دابا يلاه ادى الفجر. اليوم رافقنا بكري حيت عندنا واحد القمة غنطلعوا لها ان شاء الله، كتواجد في شيغيا ان شاء الله باذن الله. normalement شي جوج قمام بحال هكاك. فقنا بكري دابا غادي نصليو ان شاء الله، نقدر نفطرو نقدر ما نفطروش ونتحركو ان شاء الله. بيتنا اليوم ان شاء الله في البلايص هادي. صراحة كانت ما كان لا برد لا والو، صراحة نعسنا مزيان. ان شاء الله غادي نتحركو دابا ان شاء الله، غادي نصليو ونتحركو ان شاء الله. لا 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 لا، عندك ها يا مشدودة صافي. خوتا دابا تضربنا واحد 2 كيلومتر تقريبا في الجبل ولقينا الطريق ماشي هي هادي. دابا غادي نضطروا نعاودو نرجعو عاوتاني. شوف فين واصلين دابا حنا، راه الواد لتحت. بقينا غاديين مع ما خرجنا من الظلمة وحنا خارجين. الطريق هادي ما مشى شوية. ايوا باش نحيد الكاميرا هنايا. اخوت راه عاوتاني هبطنا من الجبل الفوق، ما عرفناش الطريق فين كاينه بالضبط، وعاودنا رجعنا. عندك انت عندك اصاحبي. طلعنا الفوق عاوتاني هبطنا، وطلعنا فوق هاد الجبل عاوتاني هبطنا. دابا غادي نشوفوا واحد les gorges هنا، تما كيبانوا بحال شي les gorges، ها هما هنا في وسط الجبل هذا. الواد راه ناشف، وبقوة ما تعطلنا واحد ساعتين حنا تالفين في الجبل، قررنا اننا غادي نقلبوا ال système، غادي نمشيو ان شاء الله للممر. دابا حنا في تيغيا، الممر ديال تيغيا ان شاء الله غادي نكتشفو تا ندوزو منو تا هو ان شاء الله باذن الله. من بعد غد لي غنسولو على الطريق مزيانه اللي كتطلع ان شاء الله الجبل. شوف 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 ناشفين هاد les gorges هادو، شوف الطريق كي دايرة. اهبط شوف غتدخل الماء غينبلو عليك رجلك. كازا واش بالك في هادشي اخويا؟ حنا غاديين معاهم، حنا غاديين معاهم. ضربنا شحال ضربنا تما الفوق اصاحبي. هادو هما les gorges الخوت ولا كانوا محبوسين. شي حد بريد كيدير هنايا ياك؟ واو يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. باقي هادشي عرفنا حنا. ها ها الله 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 يا سلام. شو اللهم بارك ما من جاي. وقال لك يحمل الواد من هنا اسكت. يا سلام سبحان الله العظيم. راح العمرة راه يا سلام، ما يمكنش هنايا. تبارك الرحمن. والدراري مكتب لي يمشيو معنا غدا. نمشيو نحيدو من هاد الجبل هذا راه فيه العذاب. دابا البلاصة اللي جينا لها حنايا الاصدقاء، ال plan ديالها هو هاد البلاصة اللي جينا لها حنا بالضبط، اللي كيطلعوا على الجبل كيطلعوا لها كيتسلقوا، كيديروا هاد الحديدات هنايا. شو مهمر la trace الرجلين و la trace خالي صاحبي كيعفطوا برجليهم هادو الكور تبارك الله. راهما غادي يسلكوا حتى الفوق، وهنا يبغى نضربوا على رجلينا من الطريق، ولا كان الطريق ديال الجبل هذا ما كايناش من هنا، راه كاينه من طريق اخرى بعيدة اللي غادي ندوروا لها ان شاء الله. ولكن اليوم غادي تكون عندنا الوجهة ديالنا هي ال passage ان شاء الله باذن الله. واش برديتي ولا كتبقبق؟ وما بارك لقينا الخوت التوت. يا سلام سيروا ليه سيروا ليه سيروا ليه تبارك الرحمن. ياك شو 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 كيدير الخوت هذا؟ يا سلام سمع. فو حامض. واش الكحل ولا الحمر؟ يلا كليت الكحل دابا شوية. تبارك الله. شوف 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 الخوت. خلا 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 نطورها. يا سلام يا سلام. محمد عزيز جلس واحد الشجرة. محمد نقز نقز. هاد الجبل دار فيها خير. شو لي تبارك الرحمن، هاد الكحل هذا هو اللي زوين، هو اللي حلو، هو اللي بنين. ها هو نفطروا بيه مال الخوت، راكم عارفين ما فطرناش. ها انت شوف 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 شوف، حبه تنسيك في حبه، ما هي لا حبه تنسيك في حبه قسما بالله. شوف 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 تبارك الله. شنو؟ بلاش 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 بلاش. نبي كليت واحد البنينه. فناه. يا سلام قداش، اللهم بارك تبارك الرحمن. والله والله الا التلفه هذه اللي فيها خير قسما بالله. والتحيه لعبد الوهاب اللي تلفنا في طريق وجابنا في التوت، اللهم بارك. تبارك الله يبارك، سبحان من خلق. راه واخا حردنا دابا ولكن راه الا توعات في ركوبتي ما تضرني دابا حتى العشية. شوف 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 شوف، واه واه فاخر فاخر. مشينا على الكازاوي. الله شوف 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 شو الجبولي، الله ضربات في مشميش هذا الصباح، اللهم بارك. شحال الساعة تكون دابا؟ شحال؟ 8 8 8 شحال ضربنا، اللهم بارك. الله توعدت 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 في ركبتي مغدرني. شي غدا نبغي نطلع عاوتاني الجبل كما وقع لي فاش كنحمل الواد في الفيديو اللي فات، بحال وقع لي. واو الله يرحم والديك هما هادو اللي فوق. صافي شكرا بزاف. الله يرحم والديك. اش قلت لكم الجبل راه هو اللي قلت لكم انا دابا، قسما بالله هو اللي قلت لكم الدراري. ها هو يبان لكم من هنا، ها هو. دابا سولناه ونعاتينا الطريق وفهمناه. عندك الصحة انا انت راه انت ها شي هو هذا هو هذا، يعني خاصها الدورة ديالو. وسيروا معايا لا تقولوا لي صافي صافي. دابا واش نضربك؟ دابا الجبل اللي غندوزو منه اللي فيه الخشب فينا هو هو اللي قلتي لينا قبيلة، ما سمعناش لك. هو هذا ضيعتونا حردنا رجلينا صاحبي. هو هذا مشينا les gorges هادو، les gorges مشينا ليهم صافي. على مشينا les gorges اسيدي. شوف passage بربري وغادي نرجعوا. فين رجعوا جبلو؟ هنا دار عندنا شي دار بعيد حنا. لا ما دار صاحبي راه مخلصين 500 درهم. ايوا اول مرة الخوت غادي ندير شي trip مع الدراري، صدفة تلاقينا معاهم ونعيشوا معاهم ان شاء الله اجواء اليوم هذه ان شاء الله باذن الله. ونتمنوا من الله من ديما نتفكروها. الله غتخليوها ما غاديش تمشيو مع ال piste حيت دابا الجا طويلة الطول. غادي تطلعو مع ديك الشعبة، كاينة شي طريق ديال الرجل انت تبان تتوصلو للعين غتعمرو تما تطلعو، غتبان ليكم عاوتاني الطريق اللي تطلعو للفوق وتبقى هاديك ال piste تما فين انتهت ديك ال piste غتلقاو الطريق على اليسار، على اليسار واحد الطريق ديال البهيم وداك الشيء راه ما تتبانش بزاف، ولكن غيكون داك ال passage ديالها باين واحد شوية باش كيدوزو. هي خلاص راه غتقلبوا. دابا غنمشيو حنا مع هاد الشعبة هادي، غندخلو هادو غندورو وغنجيبو بحال الجبل، غنجيو في الدورة ديال الجبل. ما غتفارقوا مع هاد الشعبة هادي حتى توصلوا للعين اللي تعمروا تمايا وتزيدوا الفوق، تزيدوا مع هاديك الشعبة حتى تنتهي الفوق، وديك الساعة شوفوا هاديك ال piste، سيروا لل piste نيشان تما راه دخلات الجبل وانتهت، تما غادي يبان لكم الطريق على اليسار. حيت كاين واقيلا كاين جوج les sommets تما، كاين ديال هذا سميتو ولا نمشيو ليه، وكاين ديك السفاله اسفله ولا اسفله هذيك يمسفرا ولا ما لا هذيك. القمرة مسكينة باقة. طبيعة ما شاء الله كلشي موجود. شي حاجة ما صعيبة الخوت. البلاصة ال passage اللي غادي ليه تا هو فيه مشكل شوية في الطريق. القمره باقه. اللهم بارك. راه الواد ديز من تحت منه. والله ياك. عند الناموس هنا. ناري معانا الطر كيجيو عندي. يا سلام يا سلام. شوف الدوار فين خليناه. اللهم بارك. الله اساس عندي التميرات. الله يخلف عليك. وصلنا دابا الخوت للبريصه، قربنا اللي عندنا غير هاد الهبيطه هنا ان شاء الله نوصلوا ليها. الدراري عطاونا الزبيب. والزبيب اصاحبي كيجيك بحال شي كاسه ديال الكسكسو اصاحبي. لاحظتي ولا لا؟ بنين بنين اصاحبي. تعالى وثق تعالى. الله إلا خاص الحلاوة فطلع عليك. واجي حدايا توثق. بريك حلين شيهم. لا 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 كلام خويا. اش تسمى الزبيب؟ بزاف. بسم الله. دراري هزو هزو صح. زيد وانت شد خلاص زيدك اصاحبي. خذ خذ. يعني جسمه من عند الحانوت هذيك. صعب بزاف. الا بقات شي ميكا عندكم خاوي عطيوها ليه. حتى الاخر. لا كنت شي براد صغيور. شد كيكة. يا سلام. دابا بحال دابا طلعنا قريب ما لاحظتش ولا لا؟ شباك عبد الوهاب؟ كلشي زين. كنفكر كيفاش غيكون داك النزول باش تنزل اصاحبي. هاي راي الحجرة فين هي؟ راي ايه ولا اجي باش نبحر باش ننزل ال passage. قلت لك غيكون غادي من التحت. غطلع لي من التحت. الله واه اخيرا وصلنا لل passage. ما كيقولوش لكم راه passage ساهل غاجي ودوز، عرفتي الطريق ديالو كي دايرة. اللهم بارك. فهاد الهبطه شدو في الكابل الدراري. وما تكثروش على الكابل يا صاحبي. شحال تسنيتك ما جيتي في اليوم عاد عندك هادشي عندك. راك ضربتيني انا في خبارك فاش جريتي عندك كنت راجل دفعتيني دفعني. الدراري هادي ما تحافظوش عليها، بات لي مشقة فهمتي، هذا ما يعرف شي وما تكثروش عليه، تسناو شوية. هادي اما شي دا كيمشي منكم زعما تعول عليه. ماذا ما هي شيط شوية وصافي. سير اخويا سير سير. تسنيت. ها هو ال passage بربر تشفي اليوم عاد سولتي. سير اخويا دابا انت صافي شد الكابلي سير بعد شوية، انا معاك انا معاك. كيجيو المعيزات كيدوزو من هنا هنايا. الله انا خاص الاساتذة الجغرافية يجيو يدوزو هنا باش الله يلعب باش يقريونا داكشي مزيان. الله شو من داز هذاك؟ لا وايا تهبط لتحت اصاحبي، هبط لتحت هاك. سهلة صاحبي. خلعنا. لا ماشي مشكل، ولكن هي كتبان لك مسلكه برا ماشي زعما شي. شوف ها الشيء اللي كاين مادام يحضر راسو صافي. هيا خويا ال passage شكيت فيه راه ماشي هذاك، هي صغير في التصاور كيبان كبير. شفت صاحبي راه هذا كامل كيتسمى passage، عرفت؟ ولكن اللي فيه الخشب والحدود ديال الخوش كيبان لك في التصاور طويل، هو ما طويل ما والو. راه ما فهمتيش علاش كيصوروا شوية في هذاك كيقطع كيكمل به في هذا. شي كيبان شي 4 متر واللي فيه واقيلا هو صافي. باقا صاحبي راه تنزل فيه تنزل passage وتطلع. هذا passage اخر. يا سلام، واخيرا وصلنا للبلاصه اللي كيدوزو منها. قسما بالله شي كيبان لكم داكشي كامل واه لا حق والله تيساهل قسما بالله. كيبداو ما عرفتش اخويا. هذه ساهله في الهبطه هادي هات بحال هابط من الجبل. في المشي. هو ساهل ولكن الطريق ليه صعيب. من هنايا هاي في الهبطه هنايا. شا اسمعني، شي الهبطه هنايا بحال الاخرى تا هي مشكلة صافي. ها هاي خاصك تجوج يدين. في احنا وصلنا لل passage. صراحة طريقه صعيبة صافي. دابا هنا كيهبطوا المعيزات كيمشيو، كتهبط الجبل عاوتاني عادية شتيها صافي، وكتبقى غادي وبحال ما كاين والو. كاين واحد الرايل لهيه حنا واحد السيد تما ساكن تمايا عنده اللعيبات ديالو تمايا وصافي. ها الله صافي. غير هاد الهبط عندك من هنايا من الهبيطه اللي في شكل امام الوسط الحديدات العيبات هذا الدعوة صافي. ايوا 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 كنطير. ما قلتيش وراه ما بين باش تقول لي صعيب وراه ساهل ياك. الله بلاش انا ديال الفيديو علاش مجامل ديال الفيديو. سير سير سيدي سير. نسيت كتجري. هاي ها ها وي ها وي. حتى الله تا ما سراش هاد الحديد شو جاب قداش. شوف شوف هي ال défaut فين كاين؟ ها في الطلعة. الصراحة المهم عادي ماشي شي حاجة. ماشي غادي تستاهل تعبان الطريق. الطلعة هي اللي مشكلة شوية. ماشي غادي تستاهل. شاه هي من passage زوين. ما هبط دير كاميرا معلقها. الله الحمد لله. ايوا ها العصاية الدراري. ديالي باقي الفوق داكشي. شا والبريم ديال الماعز. الماعز راه كيجي هنايا. تجربه زوينة عبد الواحد ياك. ضروري. غير هي الطريق باش توصل ليه صعيبة. باش توصل صعيب ولكن شوف يستاهل يستاهل ياك. يستاهل الزرقات والطيحات. اي حاجة كديرها في حياتك كديرها في جيبه جديدة. من بعد ما جينا من داك الجبل اللهم بارك لك الفوق تبارك الرحمن على vue تما فين كان الجبل طلعنا هذا هضرنا عليه كامل الجهة الاخرى باش طلعنا داك ال passage. حتى واحد ما وثق لكم كيفاش كيمشي ووثقنا لكم. ودابا جينا مع هاد البريمه مع كازا. الله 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 الله. ولكن اولا هي كلشي. ها سير ربي سير. يا سلام راك على شي وكبه كبه كبه هنا ناكلو هنايا. تيكون بخير نغمسو حتى لا كون بخير نغمسو. دابا راه شي ذهبي. ها هتاكل في كاميرا. oui هادشي بغا يديروه. طاجين اصاحبي. طاجين صغير وقع لي قد نغمسو نعاودو نديرو الطبقة الاخرى عاوتاني. كاينه صافي. يا سير الخبز بلاتي الخبز فين هو كاين؟ ما كاين اصاحبي. يا سير جي صافي حبس. ومعلكه معلكه قد قد الميل قد بلاش. سيري لا قد الكرسي لا. صافي حط صافي نادي راح حجيره قضينا غرض. الله يلا تبارك الله. هذيك النهار ضربنا البرد والله الا درنا الزيت العود الثومه درناها في الفاخر لينا والله تعالى. الناس كيخلطوها وكيخليوها مع الزيت والعسل والثومه وكل نهار كضرب معلقه وحق الرب اليوم. داري وجوج بلا كان ترى اليوم انصرت عندكم دي عندكم. نوريكم واحد الطلعة طلعت منها البارح ببيكالا. هاي عاونوني الدراري هي هادي كاملة راه من غادي الدري كاملة طلعت منها. هاي باش قطعنا هاد البلايصه هادي قسما بالله الاخيب طلعه صعيبة بزاف. لا صعيبة حتى شو البارح طلعت بيكالا وعاوني مسكين الدري. يا واو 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 واو. لا طلعه هاد القنطرة كانت مزيانه، كانت فيها دروج فيها بزاف د الحوايج، ولكن فاش كيجا الواد فهمتي حمل الواد هرس القنطرة. تبارك الرحمن يا سلام. هاد البلايص ما تشبعش منهم، ما تشبعش منهم. شو تبارك الرحمن كيدير الله يبارك.